خيط راح، parabole مخربط. خاني. سعيد. السلام عليكم. هاني هنا. خاني. واش؟ نقول لك مانيش مليح كاع. اهلا سعيد. خاني ندير لك زوج تاع اليوم، نقول لك علاه. واش؟ على خاطر j'ai découvert بلي كاين عباد هنا في العمارة ما يصلحوا لا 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 والو. راهي مليانة بهم. اسمعني يا خاني، جبت لك انا من mauvaise nouvelle. واش كاين؟ ماشي ملاوح كاع. وعلاش؟ على سفيان وعمر. واش ثاني؟ يا واش تاني؟ انت مازالك كيما يقولوا حاشيخه بوتاباني، مازالك مدنية. ايه. تا كدير تاباني يجيبهم ربي، ما تعرف والو. ايه يقولوا إيه. هادشي قالوا لك روح عطينا الدراهم ديروا مشروع. عطيت له لسفيان. إيه. إيه. ما دارونيش مشروع تاع الفلاحة. واش دار؟ هم داروني تاع السينما. سينما. انا عمي قال لك نديروا فيلم كيما نقولوا حنا مقصر، كيما زعما كيما انت كيما تعطيهم دراهم هكا. ايه قلت لي، قال لي نحن نفلاح ما نديروش ونخدم فلاحة. الفلاحة. هكا داروني فيلم. كلاو ال budget تاع الفلاحة. يعني كيما نقولوا l'image تاع البلاد. ايوا. هادي دي من هذا وهادي ديرني شاله باله وديرني كلش قلب. وشنو هذا؟ لقيتهم هنا عند القهوة كيما الدخلة تاع صلاواطير. شكون صلوات؟ تاع وين كان يبيع القهوة؟ سطوالي. هذه هذه. إيه. لقيتهم تما جماعة يقولوا action coupée، action coupée. واش يديروا؟ يديروني فيلم، يعني قال لك فيلم يروحوا به تاع فرنسا هذيك، يديروا فيه شو مهرجان تاع السلومه واسمو هكاك يا ربي واسمو هكذاك. هذاك تاع السينما الكبير. يديروا زربيه حمراء. يديروا زربيه حمراء ويمشوا. قال لك انت يعني تعطيهم دراهم يديروني فيلم، après يعطوهم تما الكادوات. يحكي هذا الفيلم هذا اللي داروه؟ يحكي زعما على تاع الشامبوان وقيل. شامبوان. يغسل القري ويقول له اكسيون درني رغواك، وعمر يقول له زعما كيسني. في الحمام. يا ودرني موسيقى زعما يقول لك هادي كيما قالني الهام. سما انت قاعد في الافلام تاع بكري الباهيه والدنيا كون ما دار حاجة مليحة، يعني سفيان مسقم روحه في الحمام ويدور. هاد يديرني question يديرني. هذا فيلم هذا؟ احنا عندنا مشاكل في الحمام. مانيش عارف انا. احنا عندنا مشاكل تاع انا خليه كنت اخت رايي arrêter له كما قلت انت اللي عطيت له الدراهم تاع ال budget هذو. إيه. عطاني انا تبغي دير لي فيلم، انا ندير لك سينما. واش دير لي انت؟ ندير لك تدارت تالا. إيه. ندير لك كيما نقولوا شريط وثائق تاع سكسو طيمزين. إيه. تاع الشعر كي تديرني تاكل كباب. تقاليد التقاليد. voilà هادي وين على سما فرنسا ما عندهمش حمام. ما فهمتش انا. ما عندهمش كياس. سما رايح هو مسقم روحه. وكان زعما جا كما اسمح لي يا خالي، ماشي كي جا الابن نتاعك لو كان عنده دات شابه. إيه، هو يبان في الحمام. ما كاش هذيك même كان تقول له خموس عليك تصوم 3 ايام شاد تزور. لا لا صح عندك الحق. alors خليني قلت لك انا il faut حبسنا هذا ال massacre. هذا جا راه طروش لي راسي، كل يوم يخرج لي خرج هذاك تخلي في الحمامات والسينمات. السينما تيقول. هذا هو التبهدايل، هذا هو التبهدايل. عطوا حجبوها لي، حجبوها لي عليه. عليا. عليك زعما كي تعطي الدراهم برك il faut pas تمد، il faut ديروا كيما ديروا الناس، jamais داروا يدير السينما في صلاواطي. والله راني بوهالي في صلاواتي، عندك الحق، سطاوالي سطاوالي. هذه. السعيد، سطاوالي ça veut dire انا كنت نشك باللي السعيد انت تاع مشاكل وتاع les problèmes. non. بصح والله غير صحيت لي انت هو المليح فيهم. على بالك انا عندي كسيوني خلي انا عندي كيما نقولوا لها الله يبارك الانف نتاعي. يجبد الشم. انا خلي لا تشوف النهار الاول جيت لك قلت لي توقف، قلت لي قول لي وقف نوقف. والله غير وقفت. سعيد اينشتاين. شكون هذا اينشتاين؟ اينشتاين هذا هو اللي كان يفرق الافكار. إيه بعدا نجيبو نديروه معنا في الفيلم. مات الله يرحمه، مات كبير هذا. يموت. اخترع الاسد. قبل قال لك اينشتاين هذا قال لهم واحد الخطرة كان واقف في بلاصة قال لهم راني نخمم، علاش راني نخمم؟ justement il faut pas يخمم. justement. تجيب قاعد عندنا في البلاد ما يخممش، كاين ناس تخمم عليك. يجمد. ممكن. ممكن. هذا ال sujet كنديرو عليه فيلم. نديرو فيلم تاع واحد علاش يخمم. خلي قلت نبدا قلت لي. السمانه الجاية. باب غربي خلي ما تقولهمش بني قلت لك. jamais. هيا روح صاحبي. اه والله. يجيب واحد الافكار هذا عجب صاحبي.